اهلا بيكم. انا احمد والنهارده مع قناتنا روميديا فيديوز معاكم في فيديو جديد لكاميرا جديده من شاومي. يلا نبدا، يلا بينا. الاول خلينا نتعرف على اسم ومواصفات الكاميرا. الاسم هو مي هوم سيكيورتي كاميرا 360. الكاميرا فعلا عظيمه وبتيجي بمواصفات وامكانيات كتير هتخليك تشوفها من افضل الكاميرات ومن حيث السعر والمواصفات. الكاميرا بتيجي بمنفذ يو اس بي وبتوصلها بالراوتر عن طريق الواي فاي. الكاميرا بتشتغل من خلال تطبيق مي هوم الموبايل، وهنعرف عنها كل المواصفات والمميزات والعيوب من خلال فيديو المراجعه ان شاء الله. دلوقتي خلينا نتابع فيديو الانبوكسنج ونتابع معاكم مره تانية. Scan code to pair device. Waiting for connection. Waiting for connection. النهارده خلص الفيديو بتاعنا، ولكن ان شاء الله هنتقابل في المراجعه، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ومتابعه للقناه، ونشوفكم في المراجعه ان شاء الله.